Biflam, la multinationale suédoise de produits cosmétiques, Trademelkom, belle et naturelle. Oriflam, vos rêves, notre inspiration. Belle et naturelle. Oriflam, اليوم البنات باش تدللنا بحاجة. أنا واحدة من الناس ياسر ياسر مغرومة بها الحكاية اللي هما الكريم بور لو كور وخاصة خاصة الكريم هذيا بوسيس كريم هي معناها كريمة كما قلنا للبدن من أروع ما يكون متاع أوريفلام ريحتها ياسر بنينة ومستوحاة بطبيعة الحال تعرفوا الأسطورة كليوباترا إلهة الغراء ريحتها هكا مغرية وهذه بطبيعة الحال راجع للزهرة هذه المستخرجين منها الريحة هذه والبخفان هذه زهرة اسمها يلانج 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 كيفاش يلانج زهرة يلانج يلانج هذه الروح متاحها معروفة برشا الوردة هذه هي صفرة ووردة الميزة متاحها أن تهدي وتريح دونك هي المستخرجة منها الليسانس الروح متاع الكريمة هذه من الوردة هذه والقام هذه بطبيعة الحال اللي هي البوسيس كريم فيها بارفان زيدا دونك الكريمة هذه متاع البدن تنجم تعوض حتى البارفان بارفومي على الاخر والريحة متاحها تشد مدة طويلة البارفان زاد بنينة برشا بيان سور اذا كان نحبوا نقويوا الريحة باش نستعملوا البوسيس كريم اللي هي باش نعملوها على البدن ونستعملوا معها البارفان اللي هي فيها 250 مليليتر معناها كمية باهية ودو تواليت معناتها والكريمة هذه كما قلت لكم بارفومي على الاخر وحدها راه من غير حتى البارفان اما اذا كان نحبوا نقويوا الريحة باش يكونوا الاثنين مع بعضهم اما الكريم وحدها كافية باش تكون بدنك معناها البوم تاعك يتغطي وفي نفس الوقت بارفومي مزيانة على الاخر على الاخر وانا نراها ديما الكريمة تاع البدن حاجة هامة ياسر بعد الدوش خاصة تلقى روحك هكا ريحتك كي وردة اليلانج يلانج فوالا هذه الاقتراح اليوم متاع اوريفلام باهي نرجس باش نسألك سؤال صغير بالكل وانت رابحة في جميع الحالات الكريم بور لو كور لشنو تصلح باهي سميلي حتى حاجتي لذيذة تفوح وترتب وتقوي ريحة البرفع يا ماما هكاكا وهما بالحق سختو هذه اللي حكينا عليها اليوم بوسس بالحق حلوة ياسر ياسر هي الظاهرة هذيك طبعتها اللي هي من الفراعنة وحسيت طبعتها يلانج يلانج مبروك عليك اللوم من عند أوغي فلام مبروك عليك يا نرجس واللودة يخفي ومحليكم الكل يعيشك ميرسي اللوزة ده فيه الكريم هي هذه اللي حكينا عليها بوسس وفيها زدا بارفان وفيها جيل نتويون وفيها هذية جيل كريم هي ياسر زدا كيف كيف بلا اليوفيرا فيها حسيلو لو هي ياسر من عند أوغي فلام مبروك عليك يا نرجس